واش كاع الحسد والغيرة والبغض يقدروا يديروا بحال هكايا؟ يتهرس l'optique ديال شي واحد هاكاك، ما دار حتى شي حاجه. شوف طوموبيل الاخوان راه مقيوسه، ما حتى شي حاجه، ماشي accidentée ما والو. جاو حتى للبرابور كما كتشوف، ها هو l'optique، ها هو هنا هرسوا، ها هو هذا كله تهرس، صافي الطرف كله مشى. هرسوا لي l'optique ديال الطوموبيل هاكاك. علاش؟ ما عرفتش، بنادم ما حاملكش، هاكاك فابور جا هرس لك l'optique بحال هكايا. واش هذا حسد؟ واش بغض؟ واش كراهيه؟ واش بنادم ما حاملكش؟ حشومه كاع الانسان يدير بحال هاد الامور هادي. مازال كنت توشات هنايا، نقولوا شي واحد قاسني وزاد، ماشي مشكل، ولكن باش تشد شي حجره ولا شي حاجة وتهرس لي l'optique بحال هكايا، علاش؟ حيت كيشوفك بنادم ما حاملكش بحال هكا، بالعربية تعرف ما حاملكش ويجي يهرسك l'optique بحال هكايا. شوف دابا هاد l'optique هذا علم الله شنو شحال داير الثمن ديالو، والله ياخذ فيك الحق. هادشي اللي نقدر نقول لك. هذا اللي كيشوف هاد الفيديو اللي دار لي هاد الحالة الطوموبيل وعارف راسو، الله يلقى لي في هاد العواشر هادي كيما رزيتينا في هاد البرابور وفي هاد l'optique، الله يلقى لك. هادشي اللي غنقول لك.